اصبري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاد أبت أطبب بكم اليوم، ما فائدة. اسكتي يا أمي الله يصلحك. إذا صار عندك بزر ولا تسبير من أبو 6 أشهر إلى أبو 100 سنة، الله يطول بأعمارنا وأعماركم على الطاعة. كحة بك، تحس إنك بك زكام، تحس إنك إذا حطيت راسك على فراش استشرقت. طحينة وعسل وزيت زيتون يخلطن مع بعض، مقادير تقريبا متساوية، أو لكن زيت الزيتون أقل شوي. اصبري الله يصلحك. ميزته انه البزر ما يكرهه، ويعني عادي بتخلطه بس وتعطيهم. دوتس بنجرب بس صغيرة. دوتس أنا داوي. طيب الحين طبعا هذا وقته الحين مع البراد اصفري يسمونه، دخلة الوسم، وابد ملعقتين 3 وباذن الله تنام ما بهلا العافية. عاد بات زي الابو. دوري. يلا خذي.